كوكو، سلام البنات، واش راكم؟ نتمنى تكونوا كامل بخير. كيما راكم تشوفوا واخيرا جيتكم بالفيديو ديال لا روتين تاعي في داري. بما اني عروسه جديده راح تشوفوا بزاف عفايس واش العروسه الجديده تقدر ديرهم وتستفادوا بزاف. هاد لا فيديو راح تكون سبيسيال ودرتها في خاطركم بما انكم نتوما طلبتوا مني. مع اني راني ديجا مبارطاجي لي روتين تاعي في الانستغرام، راح نخليه لكم هنايا. قبل ما نبداو لا فيديو ديالنا ما تنساش اذا كنتي اول مره تشوفي لا فيديو تاعي ما تنساش دوك ديري لي اشتراك وتفعلي الجرس باش يلحقك كل جديد. وانتم حبوباتي بداو لي هاد لا فيديو بجام كبيره. فوالا فالو ميرسي بوكو البنات. دونك لا فيديو تاعي اليوم راح تبدا طابليات شغل بيان سور. دونك كيما راكم تشوفوا راني نسي نوري لكم لي موديل تاع الطابليات اللي راني معلقتهم. كنت وريت لكم لي موديل كامل في لاشين تاعي، ولكن هنا راني نوريكم واش راني معلقه. علقت هادوك الزوج اللي وريتهم لكم تاع القماش، وهادي الوحيده اللي راني نلبس فيها. باسكو علاش هادي اللي كيقيسك ما تكوني طيبي اي حاجه حوايجك يقعدوا بروبر. باغ كونطخ الاخرين نو، اذا تشمخولك تتشمخي. دونك هادوك اذا جاوك ضياف ولا تقدري تستعمليهم. مالا انا واش ننصحكم تديو هادو اموا زوج هكا تبدلوا بيناتهم. باسكو انا اللي ديتهم الباقي كامل تاع قماش، دونك ما فتحتهمش، فتحت غير هاد لي 3. ودوكا نبدا نفرز القضيان تاعي معاكم بيان سور. القضيان هذايا البنات يعني غير تاع خضره، هذا ما كان. كنت خرجت لي تابي تاع الكوزينه ودخلت ديريكتومون الفطور تاعي، وكنت فحفحت الدار تاعي. ومن بعد تشوفوا بزاف عفايس في هذا الفيديو. نتمنى برك يعجبكم لا روتين تاعي وديروا لي كوراج، باسكو سي لا بروميير فوا ندير هاد يعني النوع تاع الفيديوهات. وحبيت نشارك معكم وحبيت نلبي لكم الطلب تاعكم بما انكم طلبتوه مني، وما نحبش اي حاجه تطلبوها مني ما نديرها لكمش. دونك اول حاجه كي بديت القضيه تاعي جبت البابي هذاك اللي شفتوه، وراح نحتفظ بالمعدنوس والكسبور تاعي وكامل بهذه الطريقه. حبيت نبارطاجيها معكم، ممكن كاين اللي يعرفوها كاين اللي ما يعرفوهاش. دونك انا يا البنات ما نغسلوش، باسكو اذا غسلتوه صدقوني ما يشد لكمش مده طويله. انا هذه الطريقه اللي نديرها يعني يشد لكم فايت سمانه، وراح تشوفوا بعينيكم يعني واش راني مخبيه فايت سمانه وقعد جديد. ما نقول لكم عدنوس، ما نقول لكم كزبر ولا غير نسيت، بصح دوك نشوفوا في لا فيديو هذه. دونك كيما شفتوا هذا البابي جاي خشين، دونك هذا يحتفظ لكم به مده طويله. وكي تكملي زعما تخبيهم ايتو، كي تحبي تستعمليهم تسحقيهم في كاش حاجه ولا خرجي وشلي واش راكي مسحقه هذاك ما كان وخدمي به، فهمتوني؟ دونك بهذه الطريقه. ومن بعد نجيب ان ساشي هكا نحطهم فيه، نغلق هذاك الساشي ونحطهم فيه. هذا ما كان كيفاش ندير. ان شاء الله اذا كنتم مهتمين كاش نهار نوريكم كيفاش راني ست في الثلاجه تاعي، ولا نوريكم شويه عفايس هكا في الكوزينه. دوك سا ديبون، دوك كي نشوف لي كومونتير تاعكم والتشجيعات تاعكم نشوف وشنو العفايس اللي نزيد نديرهم لكم. باسكو نحب كي نشوف روحي راني نفيد فيكم، يعني يكون كاين محتوى كوميم. دونك كيما شفتوا درتهم دون ان ساشي هكا ونخبيهم. هذا ما كان جيبي سليله ولا حطي فيها، ما ديروهمش برك في القجر. انا هذه الطريقه كنت شفتها عند ام والد يعني وصح خرجت لي يعني يعجب. هذه اللي كنت قلت لكم احتفظت بها هي عندي شحال يعني فايت سمانه. وكيما راكم تشوفوا قعد جديد، راكم تشوفوا في اللون تاعو جديد ماشي نورمال. يسمى جربوا الطريقه وتشوفوا. وهنا راني راح نعاود له البابي تاعو، باسكو هذاك تقطع لي شويه شاك فوا نخرجوا نحي منه نغسل كذا، يعني تتندى لي شويه. هو باش يشد لكم مده طويله لازم ما يكونش مشمخ. اذا مسوا الماء راح يعني ما اذا شللتوه خلوه حتى يقطر لكم ينشف لكم مليح. باسكو الخضره اذا كانت دخلتوها مشمخه ولا منديه ولا ماشي افير. وكنت غسلت الطوماطيش ديالي وخليتها تنشف وتقطر كيما راكم تشوفوا. غسلتها صباح حتى العشيه باش نديرها في لي ساشي هادوك. نقسم هادوك الساشيات ونحطهم في القجر تاعي. هاد الطريقه يعني تساعدكم باش اذا كانت عندك شلاضه حبه طيبي ما تقعديش تغسلي والدنيا ومنا، يعني ديريكتومون تجبديها نقيه. وشنو بالك تدخليها مشمخه، باسكو هكاك تخمج لكيتو. انا ما نحبش نمسحها وندخلها ديريكتومون الفريجيدير. ما كل وحده وطريقتها ياك. دونك فوالا كيما راكم تشوفوا هنا الطريقه الثانيه اللي تخليني نكون منظمه وتسهل عليا بزاف. بنات قالوا لي شوشيتا كيفاش راكي منظمه روحك، شوفوا كيفاش هي الطايره هذيك الزروديه بهدلتني. دونك شوفوا الخطا الاولى واش نقول لكم يا البنات، ما كنت ني منظمه ني والو. مني نوض وانا نحس روحي نجري مور الشغل والشغل يجري مورايا، ما لقيتش راسي يعني صراحه. علاش نكذب عليكم؟
مي ابخي قلت لا حكمي ورقه وستيلو نظمي روحك شوفي وكاين خلل. دونك ديسيديت نولي ننظم روحي، خضرتي كامل تكون في بلاصتها. سيت كيما هنا باغ اكزومبل راكم تشوفوا فيا الزروديه، قطعت مرسوات اللي جايين مدورين وكاين اللي صغار، باش هكا اذا نويت ندير طاجين الزيتون وانا لازم نديرو خطا في السمانه باسكو يحبوا وانا نحبو، دونك تكون الزروديه تاعي واجده. واذا حبيت ندير ماسيدوان ها هي الزروديه تاعي مقطعتها واجده. هاد الطريقه حتسهل عليكم كالرحمه، شتو الرحمه عليكم. تجي طيبي تتجبدي وتحطي برك سيرتو كيما راني نقول لكم طاجين الزيتون ولا ماسيدوان ولا اي حاجه تحقي فيها زروديه راح تلقايها هايله. وكي تغطيوها بورق الشفاف هذا راح تشد لكم مليح مليح. فوالا هادو كامل عفايس كي تنظموا روحتكم راح تلقاي راسك وتلقاي عندك الوقت حتى نسى الخدامات. ننصحكم بهذه الطريقه. هنا كيما كنتوا تشوفوا راني محتفظه حتى بالدجاج، راني خرجته لكم من الكونجيلاتور. ندير يا بهاد الساشيات يا بالساشيات الاخرين. هادو اللي تقطعوا هكا ما عجبونيش ما نكذبش عليكم، دونك راني نستعمل في هادو يديروا 4000 في الباكي، بزاف هايلين ماشي غاليين. ونحتفظ بالبولي تاعي باي حاجه في الكونجيلاتور. ولكن انا يا البنات اللحوم وهادو يعني نقضيوهم في السمانه ماشي في الشهر، يعني كل سمانه نقضيوهم على حساب الاحتياج تاعي. نقول له قضي لي هذيك ونقي الدجاج تاعي الله وكلش ونحطه في كونجيلاتور، نجي نطيب نجبد برك. دونك هكا وليت نحس عندي الوقت لنفسي، عندي الوقت باش نريح شويه، باش نقدر ندير لكم لي فيديو، باش نستغل روحي. باسكو الخطا الاولى يا اختي كنت غير نجري شغل الطياب ما لقيتش راسي. هنا حبيت نشارك معكم هاد الوصفه وتجربوها. ماكارون ديقه هبال بزاف بنين. طيبت المقارون كيما شفتوا نورمال، وجبت صدر تاع الدجاج رحيته كيما شفتوا وراح نحطوه هنايا. بالمناسبه تقصيتوني بزاف على هاد التباسه هادو البنات، شريتهم من القبه مقابل الستاد، كاين تما واحد يبيع الماعن عجب. شريتهم وقيله 35 الف اذا ما نسيت، شريت زوج برك. هنا كيما شفتوا جبت البولي ديالي درت فيه واحد تاع ناتور يعني يا وقت ناتور راح يخليه يجيكم طري وبنين. ودرت نص تاع جامبو تاع الدجاج، انا نحبه في طياب الله غالب كيما عييت نحبسو نحيه ما قدرتش. هنا لي زيبيس درت لي بيس تاع شاورما، درت شويه نص مغرفه تاع مغرفه صغيره تاع واسمو واش يقولوا لها لا موتارد، وشويه فلفل كحل شويه كركم. هذا واش درت يا البنات. ودرت شويه تاع واش يقولوا له هذاك شويه زيت وشويه خل. هاد الخلطه هذه نستعملها حتى في الشاورما تاعي. ودوكا راح نحطو يطيب. درت شويه زيت في المقله باسكو ديجا كنا درنا في البولي تاعنا، ونخليه يتقلى ملح هي البنات. كان ديجا طاب لي المقارون ديالي، دونك نستناو هنا يطيب لي البولي ديالي. كي يحمر لكم كيما راكم تشوفوا سيبو ما تخليوش حتى ينشف. وكنت وجدت البيشاميل تاعي علاجه. البيشاميل نورمالمون كاع تعرفوا ديروا البيشاميل يعني الطريقه تاعنا المعروفه. واش ديروا حكموا نص الكميه، انا هنا زلقت لي نورمالمون ما نديرش كاع هاد الكميه باش يكفيني ومن بعد بصح معليش. هنا كي ديري ديجا البيشاميل تخلطيه تجيكم واحد البنه ماشي تقدري هكذاك تاكليه. جربوها وتشوفوا. دونك انا واش درت كي خلطته مع البيشاميل حطيته هنا في المول كيما راكم تشوفوا ما تعبزوش ماشي تروحي تعجنيه وتقولي شوشي تا جاني معجن. ديري غير من شويه برك ومن بعد حطيت فوقه البولي كيما راكم تشوفوا لي كنت طيبته معاكم. وجبت مرصوات تاع فرماج. الفرماج ما عجبنيش صراحه، دونك راني نجرب نتخلص منه باي طريقه في الطياب. بيان سور ما لازم ناكلوه نعمه ربي. نحس بلي ما يعطيش بنه، فهمتوا ما عنده حتى بنه، حتى هو ماشي غالي على كل حال. وعاود جبت المقارون اللي قعد لي درته في الطبقه الثانيه، وكملت البولي ديالي حطيته من الفوق يعني الكميه اللي قعدت لي درتها. ومن بعد واش ندير نجيب هذاك البيشاميل نديرها من الفوق يعني نغطي كامل الوجه ديال الكغاتان تاعي. كيما راكم تشوفوا انا ما خليتش كميه كبيره تاع البيشاميل بصح هكاك ما جاتنيش ناشفه. هنا كيما راكم تشوفوا عندي فرماج روج راح نرحيه. انت ديري اي نوع تاع فرماج، انا يعني نص الكميه برك ما كترتش وحطيته يطيب. هنا كنت مسحت يعني سيقت الله لا شومبر تاعي داري كامل نموت على السياق واش نقول لكم. كنت رفدت غلقت التواقي واني حنحط لي تابي هذا ما كان. وكنت لي تابي تاع الكولوار وكلش دخلتهم وحطيتهم يعني وقفتهم. دوكا حنحط لي تابي تاعي نفحفحت النيتي يعني ندير المعطر تاعي كلش. هنا ما بين البنك والبنك راني دايره تابي وخدوخر لون وخدوخر كنت مفرشه كلش بالغوج.
راح نحط تابي دوزيام منا. لي تابي تاعي لازم نخرجهم يتهواو، يعني ضروري كي هما كي الفراش. وهنا هامليك ولا غير شوفوا الخطه الاولى كي كنت نجهز كنت نشوف بلي كثرت لي تابي وكنت نقول اواه كثرت لي تابي بصح لقيتهم كي الرحمه. شحال حاله كي تفرشي الفراش مع لي تابي اشاك فوا تبدلي هذاك التغيير عباكم النفسيه تاعكم تتبدل. وهنا هذوك المخايد هادو شوفوا الفراش المخايد راني مشاركاته معاكم كلش في يعني فلاشين تاعي. وهنا جبت الريدوات تاعي سقمتهم ايتو فتحتهم. وهنا كيما راكم تشوفوا نقطة عندي هي كي نجي نعطر كلش لي تابي الفراش كلش بهذا المعطر اللي راكم تشوفوا فيه. اعذروني يعني مصوره بيدي يعني باش يعني اني جديده شويه في التصوير تاع الروتينات ساعفوا دونك نعطر كلش يا البنات بصح انا قلت لكم عطروا شويه شويه ماشي تهلكي الدنيا فوالا. وهنا يا البنات كان طابلي الكغاتان تاعي شوفوا ما تفهمي لا كارون غاتا بطاطا ما تفهمي والو. خليته طاب وجبت لي تابي تاعي تاع الكوزينه وراني نفرش فيهم. كيما راكم تشوفوا هذا روتين تقريبا مسائي البنات ماشي تاع الصباح. يعني انا شغلي يعني تاع داري جينيرالمون نخدمو في القايله كيما يكونش راجلي باسكو الصباح يكون معايا دي فوا يخدم صباح بصح كنت يخدم العشيه يتسمى جينيرالمون نخليه حتى يروح لخدمته. وهنا كنت غسلت عن الله دوك نفرقهم وخليت حبه بيض برك تتغلى باش نستعملها للشلاضه تاعي. وراني نوجد في طابله يعني بسيطه جدا. ولا او ميم طون يا البنات كنت نسيت ما غسلتش الشلاضه تاعي. شلاضه تانية يا البنات نغسلها ونقطرها مليح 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 ونخليها تنشف ابخي نديرها في دي ساشي ونحطها في الفريجيدير تشد لي مليح مليح ما تحليش تقعد جديده. اشاك فوا نحب ندير شلاضه نجبد برك شتو نجبد ونقطع عباكم. قلت لكم هاد التنظيمات هادو اللي تستعملوهم في ايامكم اليوميه راح تساعدكم باش يكون الطياب ولا اي حاجه ديريها في 5 دقائق. العرض اللي تقعدي تروحي تغسليها وتقطريها اكسيتيرا تدي لك وقت كمان. خطات تكوني مزروبه خطات تكون عندك عفسه. فوالا الكغاتا تاعي حمرته شويه بزاف تعرف هذيك تاع شويه بزاف هذه هي بصح جا بزاف بنيني بورطون ما كثرتلوش الفورماج من فوق. يعني شهيتكم بالجنه نتمنى تجربوا هاد لا غوسيت باسكو على بالي حتعجبكم وراح يشكرك. وادعي لي دعوه تاع خير. بيان سور كاين بزاف في الانستغرام يقولوا لي شو شيتا كي طيبي بزاف ايتو كي ديري كونتيتي كبيره. لا البنات انا كي نعرف روحي حنبعث من الماكله تاعي ندير كونتيتي كبيره كيما راكم تشوفوا. مي كي نعرف روحي ما راحش نبعث هذيك الحاجه ندير البلاطو صغير باسكو هاد لي بلاطو بزاف هايلين. شريت الكبير وشريت الصغير دونك سي تو بلي ما تزيدوش تقولوا لي شو شيتا تبدير ما تبدير. اكيد انا ما راحش نبدل نعمه تاع ربي مي ما نقدرش دوكا جو اشاك فوا نقول لكم حنبعث لك داول. هذه هي يا البنات هذا هو روتيننا تاع اليوم. يعني نسيت نوع لكم فيه شويه ما كانش فيه الشغل وكلش مي راهم جايين واحد الروتينات هبال راح تتعرفوا شويه على داريتو. دونك اذا شفتكم متحمسين وعجبتكم لا فيديو بربي ان شاء الله راح نتحمس معاكم ونحطهم لكم وراح نولي لكم بقوه لليوتيوب. راح نولي نهار بعد نهار نحط لكم فيديو على الساعه 8. انتظروني وما تنسوش تتابعوني على الانستغرام. نحبكم بزاف سلام.